وأخوك إن شاء الله يبعث ساجد. قال والله إني ما أبكي على أخوي إنه مات، لكن هل تعرف يا أخي أنا وأخوي من 15 سنة ما صلينا، تو أخوي يصلي من 15 سنة ما سجدنا لله، من 15 سنة ما ركعنا لله، ثم يقبض الله روحه وهو ساجد. الله أكبر، ما انتقم الله منه. الله سبحانه وتعالى رحيم بعباده، يعني قبض الله روحه وساجد وهو يقول سبحان ربي الأعلى وهو مستقبل القبلة وهو متوضئ. شباب، الصلاة عشان ربي يوفقك صل، عشان ربي يحفظك صل. فلذلك أخوك اللي يرسل لك هذا المقطع أقسم بالله يبي لك الخير ويحب لك الخير. ليش؟ لأن الصلاة صلة بيننا وبين الله، من قطع الصلاة قطع الله عن قلبه الراحة. أخوك هذا لو اللي يرسل لك المقطع الآن لو أرسل لك فلوس تحبه ولا ما تحبه؟ تقول أكيد أحبه. لو أعطاك هدية جوال ولا غيره تقول أحبه. والله أعطاك أعظم هدية أنه ينصحك أنك تكون من المصلين. قم وأنا أخوك الآن توض وصل آخر صلاة ما صليتها، قم توضى الآن قم، استعن بالله، ادحر الشيطان، استعن بالله من الشيطان الرجيم، قم توضى، شوف انشراح الصدر، رح للمسجد، اطلب الله وانت ساجد في المسجد، قل يا رب اهدني، يا رب حببني للصلاة. وشوف حياتك كيف تتغير، الطفش، الزهق، ضيقة الصدر، النفسية التعبانة، والله تذهب مع الصلاة. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول أرحنا بها يا بلال، الصلاة، وأوصى بها النبي صلى الله عليه وسلم حتى في آخر حياته. الله يجعلنا وياكم المصلين. يلا الله يا شباب الصلاة.